مثل ما تعرفون شباب، حظر بأوروبا موجود ودمرنا الدمر الصراحة. نريد نطلع كرنفالات اعياد، لان قبل يعني الصراحة فتشي اجواء كلش حلوة، وبلجيكا يعني كلش حلوة. بس على كيفك يا قاسم، المهم مشي. المهم يعني ببلجيكا اكثر دولة تسوي اعياد ببلجيكا، فصار حظر. قبل مدة فتحت الحلاقين، فتحوا والاسواقات فتحت، فرجعوا حطوا قرار وغلقوا المحلات. والله ما اعرف، هسه بركة الله عليه يوم 26 بهذا الشهر ينفتحن المحلات. وحبيت اصور لكم هاي شباب بوس الباص، اي مكان تريد تروح له تنتظر هنا على الوقت بالخمسة وستة وثلاثين بالستة، اي وقت يعجبك. اي منطقة تريد تروح لها موجودة هنا، تقراها وتنتظر الباص يجيك هنا، بس توقف هنا على الوقت. هالشي كلش حلو. شباب هنا كلابهم مدربين التدريب مضبوط 100%، يعني مو احكيكم. قلوا له قعد يقعد، قوم اشرب مي اشرب مي. يسمع اوامر مضبوطه. شوف شلون يجيبها. هلا هنا راح تشمر روح. لقافها بالجو يلقفها. ما احكي لكم عن الاجواء اليوم، الشمس حلوه. تعارك. C'est comment? C'est un berger australien. Un berger australien. Oui. اوكي. شباب هذا اسمه استرالي. جاي هنا انت. Ouais, ma chérie, quelle star. شلون؟ Tu me disais mon loulou. يركض. هذا الصغير هذا يريد يركض ببرا. بس سريع. انا معود. هاي المدربة مالته. شلونك زين؟ يا طوبت ها؟ Tu m'as? Nickel. Ouais, hein, si ça. Comme ça, moi je vais venir avec le تعال هنا. طبعا شباب شوفوا ذني يجن من جميع انحاء اوروبا، يطبقن هنا بهذا المكان اللي مخططين له. شوف التخطيط، واكو مي هنا، مي شرب، يطبقون هنا، واكو كهرباء هنا، يشحنون سياراتهم ويرتبون الوضعيه ويباتون يومين ثلاثه، يستكشفون هاي المنطقه ويغيرون منطقه. وبكل منطقه موجود هاي السالفه، خاصه هاي البيوت والله حلوه شباب. هاي بتطين عليهن ذن البيوت يا اخي، كل شي بيها جاهز. شغل سويتش واطلع، مطبخ، حمام، غرفه مال نوم. بتشوفون الخضار عندهم كل مكان خضار. يعني هسه هاي تشوفها، هاي محميه صغيره هنا بيها طيور غريبه، بيها هذا ديك حبر، والله فد شي. هاي الاشجار كل مكان عندهم اشجار. الاشجار هذا وين هيك على طول الشارع. وانا شنو راح اخذ له فره بهاي المحميه. شوف هذا هو الكلب مالته هذا. هنا شلون عندك هنا. هذا شوف هذا ديك الحبر، وهواي بيه طيور غريبة. وعندنا هنا احشاش خير من الله مال طيور، ما ادري اي واحد بيهن. خاف يتصادرن.
قبل مدة رحت اجيب لي، وهاي عبد الله قال لي لا قاسم خطية عفوا. قال لي خطية عفوا. وهاي والله صغار هيك بعيش، وهاي شفتن فشي حلو. شوف هنا جاي يخرج من هاي الساحة، لأن هاي كنا نلعب بيها دائما، نلعب بيها أنا وجماعتي البلاشكة. وهذا المكان شوفون شباب ذن التلال، هذين التلات مال اهل الباسكلات يجون هاي يصعد مرتفعات ويتشيت وهاي السوالف، هم جاي متمرن بيها قبل. وهواي منكم يسألنا قاسم شلون الطريق هسه حاليا مفتوح؟ لا حبايب قلبي، اكو هواي طرق، لكن انت خاصك تشيك الوضعية قبل لا تطلع من العراق، تشيك الوضعية من تركيا، تشوف الاخبار. احنا حاليا يعني عن نفسي دائما اروح لبروكس وهاي اشوف عالم قليل يجون هنا، مو مثل قبل ب 2015 عالم هواي والطريق مفتوح من اليونان الصربية المقدونية وتقدرون تطلعون، لكن قلة هسه جاي يطلعون، وعن طريق الباخرة وعن طريق ايطاليا تستفسرون عن اوضاع الطريق والفلوسكم وترتيباتكم وطلعاتكم، حتى من تطلع مرتاح وما تصرفوا هواي فلوس، وربي يسهل للجميع، ان شاء الله تفرج على عراقنا الحبيب يا رب. شباب هاي المحمية تكو هنا يعني دجاج وطيور غريبة، وهاي يعني تحسها تقول عباك هاي مال العالم، تقول لا بس هي عايشة بهذا المكان. أرانب خير من الله، هذا المكان بيه أرانب، خاصة شو وقت تريد تجي تشوف الأرانب؟ العصريات يطلعن. اسمع الصوت أنا منه. شوف شباب هاي البيوت يعني قريبة، هاي البيوت هنا، وهاي المحمية هنا. هذا ديش الحبة بس الازمة. سمعتها والله، سمعت الصوت ذاك والله. شباب شوفوا وين واقف، شوفوا وين واقف شباب، شلون ديك حضر جيت على الصوت. هذا أرنب طلع منه. هاي الحديقة مال العالم، هذا ديك حضر. عندك واقف هناك، شوفوا شلون شباب، شوفوا شلون. حاول تقرب عليها، شوفها وين راح. هذا اذا دليته غير. فوق اسبيع جاي عليه. عمي بيك فخت، والله بيك فخت. هنا عايش. لك لو مطب دخيل بسيطة، مو اليوم باكر. ما يطلع لك عتو ويلقطك من لوستك. والله شفت أرانب هسه هنا، والله فد شي حلو يا أخي. أعشق الحيوانات، أعشق الطبيعة. شوف هاي العالم جاي تتمرن، جاي يسوي شو اسمه تمرين بعد ما صاعدين. شوف سمع صوت الكناريات، سمعوا ما شاء الله سبحان الخالق. قولوا بالتعليقات حبايب قلبي، تحبون هاي الاجواء مال الحيوانات والزرع والمحميات ذني، خاصة بنص المدينة هاي المحمية. والله فد شي حلو، كتبوا لي بالتعليقات اذا تحبون هيك شي. انا عن نفسي ابشطين على هذا الشي، نرجع منه صعد.
شوف ناس زارعين شباب. هاي غابة صغيرة أنا أسميها. الزارعين تفاح. طبعا هاي سجلت بعد بالاسم، صارت مال. هاي هنا زارعين تفاح اللي هي هاي حبايب. هذا كرز. والله فد شي حلو يعني. هاي اول مرة اشوفها. انا قد جاي هنا بس ما شايف هذن الفواكه جديدة يمكن. شوف البلدية زارعتها. والله عمي يا اخي يحبون الزرع هنا. هاي كرز تفاح. خلنا نشوف هاي شنو. يا اخي هذا الورد. بدي اشوفه وين هذا الورد. هذا والله فد شي حلو. اصوات الطيور، اصوات كناريات، عاشق الطبيعة. ما شفت هيك ببلدي، وانتم اكتبوا لي بالتعليقات. يعني احنا نحب هيك نظام، نحب هيك ترتيب، بس وينه هو؟ وينه؟ ماكو. حسبنا الله ونعم الوكيل. والله على الاقل الواحد شوي يلحق على شوف هاد شي. شوف العالم وين وصلت واحنا بعدنا وين. استغفر الله والله. بس اهم شي دير بالكم على نفسكم، وان شاء الله خير يا رب وتفرج يا ربي. هلا شوف بعد شكو ماكو ونتوكل. واللي ما يعرفنا اخوكم قاسم محمد عراقي، عايش بمدينة تورناي. اسوي فيديوهات بسيطة عن حياتي وعن اجواء المدينة، مدينة تورناي، لان انا ساكن بمدينة تورناي وشغله بمدينة تورناي. ودائما نلتقي بجماعتنا ونطلع نتونس بهاي المدينة لحد ما الله يفرجها على بلدنا الغالي. شوف الهواء. طبعا ما احكي لكم الجو شباب حامض حلو، يعني بارد وحار. اكو عالم لابسين قماصل. خلينا نشوف شكو ماكو بعد نتوكل للبيت. هذا صديقي القديم. Papanx. C'est le sang, l'ami ici, l'ami. Tu veux une goutte l'ami? Tu veux? Ah ouais non, tu peux pas. C'est vrai ça. Excusez-moi, ça va, on toi retire de la vidéo. Ça va chef, et toi? Comment tu vas? Ça va, alhamdulillah. Ça va en ce moment, même avec le Covid et tout ça? Ouais, c'est dur, dur, très dur. هذول اصدقائي ايام المدرسة. اخذوا صور هنا. زرع في كل مكان، ورود بكل مكان، عاشق الورد. توكل قاسم. خلينا نشوف بعد شكو ماكو. شنو حتى بزونة جوا موجودة. شد جوا. ستلايت، باسكل. الرائد بالمستقبل وحدة مثلها اطلع بيها.